من يطع الرسول فقد أطاع الله. Semampu dulu kolokter keempat ini. Boleh sebagai silanya makan acokon. Ya. Mohon izinkan guru. Taqabbalallahu minkum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عندك. قل كل من عند الله. فما لهؤلاء القوم لا يكادون
أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.